السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار نجم إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا الدرس الآخر وباب التعصيب اللي أنا سأتكلم فيه إن شاء الله سهل، وقد أخذناها فيما مضى من باب الاستطرادات، ما في الأشياء قليلة، ولذلك أريد منك الانتباه، وقد يكون فيه نوع من السرعة. الآن مشايخ باب التعصيب، ذكرت لك أنا سلمك الله الإرث ينقسم إلى قسمين، بالفرض وماذا بالتعصيب. الإرث بالفرض إرث بتقدير، وذكرنا النصف والربع الثمن الثلثان الثلث السدس والثلث الباقي. الآن ننتقل إلى التعصيب. التعصيب هو إرث بلا تقدير، يأخذ ما تبقى. انتبه، التعصيب هنا تعريفه قلنا إرث بلا تقدير، ألحق الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر. طيب، التعصيب ينقسم إلى ثلاثة أقسام. التعصيب عصبة بالنفس، أو التعصيب بالنفس، التعصيب بالغير، التعصيب مع الغير. بالغير ومع الغير ترى ذكرناها استطرادا، لكن سأبين لك أكثر. التعصيب بالنفس يعني بنفسه هو يأخذ ما تبقى، غير متأثر بالغير. لكن عصبة بالغير هي وياه تأخذ الباقي، بسبب الغير أخذت وياه. أما مع الغير، مع وجود الغير، أخذت لوحدها المال ما تبقى. ما يهم هذا الكلام، في بعض المجالس توسعت فيها، لكن لأجل الاختصار ما يهمني الآن، يعني ما في إشكال لو اختصرت. أريد الآن عصبة بالنفس. عصبة بالنفس، احفظ هذا الضابط: جميع، ضم الجيم على العين، جميع الورثة. انتباه، كلمة جميع الورثة عندي كم وارث؟ 25 وارثا. إذن جميع الورثة، لكن أقول من الذكور، أخرجت ماذا؟ من الإناث. إذا عندك جميع الورثة من الذكور هم عصبة بالنفس، وأنت تعرفهم من خلال أسباب الإرث، لكن يستثنى منهم عدا الأخ لأم والزوج. الأخ لأم لا يرث إلا بالفرض، الزوج لا يرث إلا بالفرض. أما بقية الورثة من الذكور يكونون عصبة بالنفس، ممكن يكونون عصبة بالنفس. إذن واضح عندنا الآن من خلال أسباب الإرث: جميع الورثة من الذكور، استثنى عدا الأخ لأم والزوج. بعض أهل العلم قال عدا الزوج والأخ لأم، وأنا ذكرت الأخ لأم والزوج، قدمت الأخ لأم لسبب، وسيظهر إن شاء الله لماذا قدمت الأخ لأم والزوج. وبعض أهل العلم قال عدا الزوج والأخ لأم. أيضا لا بأس بها، لأن الواو في لغة العرب مطلق المشاركة، ما يدل على الترتيب. جاء راشد ومحمد، قد يكون راشد قبل، قد محمد قبل، وقد يكون جميعا. جاء محمد وراشد. لكن إذا أتيت بالفاء، جاء محمد فراشد، أفاد الترتيب مع التعقيب، عقبه ما يتأخر.
لكن لو قلت جاء محمد جاء محمد ثم راشد يفيد الترتيب، لكن يفيد التراخي، يمكن جاء بعد 5 ساعات. لكن جاء محمد وراشد هذا لا يفيد الترتيب، إنما مطلق المشاركة، قد يتقدم ويتأخر. ولذلك من كتب قال جميع الورثة من الذكور عدا الزوج والأخ لأم ما يضر، لأن الواو ما تفيد الترتيب. لكن أنا أفضل أقدم الأخ لأم ثم وبعد الزوج لغرض ستعرفون هنا إن شاء الله. نعرف الورثة من الذكور عن طريق أسباب الإرث. أسباب الإرث، ناظروا أسباب الإرث. عندي أولا النسب. النسب ينقسم إلى أقسام 3 أصول. من يعد لي الأصول من الذكور؟ 1 الأب، 2 الجد وإن على ذكورا. انتبه، خلصت الأصول. نجي الآن الفروع. الفروع إيش هو؟ 3 الابن، يا سلام، 4 ابن الابن. لازلنا بعد الفروع الحواشي. الحواشي عندي الأخوة. الأخوة من عندي أخوة من الذكور 5 الأخ شقيق، 6 الأخ لأب، 7 نقول الأخ لأم. ليش استثنيناه؟ ولذلك الآن بدأ يظهر لماذا قدمت الأخ لأم. قد جميع الورثة من الذكور عدا الأخ لأم، لأن الأخ لأم من النسب وهو من الحواشي، فقدمت النسب على النكاح، ولذلك قدمت في الاستثناء جميع الورثة من الذكور عدا الأخ لأم. إذن ما يكون هنا أخ لأم، يكون هنا إذن نقول 7 ابن أخ شقيق، 8 ابن أخ لأب وإن نزلوا. تمام؟ طيب، خلصت الأخوة. نجي الآن العمومة. العمومة إيش هي؟ 8 9 العم الشقيق، 10 العم لأب، 11 ابن عم شقيق، 12 ابن عم لأب. خلصناهم. إذا الآن 12 وارثا الآن من النسب، كلهم عصبة بالنفس. يظهر الأب الآن، الأب تقول له مرة يرث بالفرض، صحيح، مرة بالفرض ومرة بالتعصيب ومرة يجمع بينهما. أيوة، تمام. إذا خلصت الآن النسب رقم 1. رقم 2 النكاح. هل يوجد؟ لا يوجد. ليش استثنيناه؟ والزوج. ولذلك الآن يظهر لماذا أخرت الزوج، لأن بعدما انتهي من النسب يكون النكاح، فيكون جميع الورثة من الذكور عدا الأخ لأم والزوج. في الأخير سبب الإرث الولاء. الولاء إيش هو الآن؟ 13 المعتق. المعتق لأنه من الذكور. هنا التعريف تلحظون ناقص، لأن التعريف يجمع المعرف ويمنع دخول غيره، اللي جامع مانع. ذكرت التعريف جميع الورثة من الذكور عدا الأخ لأمي والزوج. طيب، المعتق من عصبة بالنفس. أيضا هنا 14 المعتقة، لكن المعتقة هذه أنثى. هل موجود في التعريف الحين؟ ناقص. إذن وليس في النساء طرا عصبة إلا التي منت بعتق الرقبة. إذن الآن أيضا المعتقة من العصبة بالنفس، لكن ما شملها التعريف. إذن التعريف ناقص. فماذا أقول؟ انتباه، هنا
جميع الورثة من الذكور عدا الأخ لأم والزوج، ناظر وذات الولاء. نرجع لقلمنا. وذات الولاء. ناظر كلمة وذات، هل الواو معطوفة؟ وذات هذا ذات معطوفة على عدا أو جميع؟ ناظر جميع. بالضمة الآن. وإذا قلت وذات لأبين لك حتى في كتابه حرص على أن أظهر الضمة. وذات أبين لك أنه معطوف على جميع، يعني جميع الورثة من الذكور، وأيضا ذات الولاء. ويستثنى من الورثة من الذكور الأخ لأم والزوج، لكن الذي عنده معرفة باللغة يتضح له جميع الورثة من الذكور عدا الأخ لأم والزوج، وذات الولاء معطوفة على جميع. إذن هنا وذات الولاء يعني المعتقة. إذن الآن صار التعريف يعني كامل جامع المعرف ومانع دخول غيره فيه. هذا عصبة بالنفس. ألحقوا الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر. يا مشايخ أظن واضح الآن. هذا عصبة بالنفس. طيب يا مشايخ، علمنا الآن عصبة بالنفس، باقي عندي الآن عصبة بالغير. جيبها لي يا شيخنا. معلش ازعجناكم عشان الكاميرا بس. ناظر يطالع الكاميرا. لا شفتها دفها شوي من وراء. لا هذا يصير. الآن النوع، أحسنت، النوع الثاني العصبة بالغير. العصبة بالغير يا مشايخ هم 4 أصناف. بعطيك صفاتهم. هم 4 أصناف كلهم إناث. أو نقول أول شيء 4 أصناف من أصحاب النصف والثلثين، وكلهم إناث مع وجود المعصب. إذن هم 4 أصناف: 1 2 3 4. 4 أصناف عصبة بالغير. بسبب الغير أخذت وياه الباقي من أصحاب النصف. إذن أصحاب النصف الزوج والبنت وبنت الابن والأخت الشقيقة والأخت لأب، لكن الزوج خرجناه لا يرث إلا بالفرض. إذن من أصحاب النصف وأصحاب الثلثين وكلهم إناث. إذن أصحاب النصف نخرج الزوج لأنه من الذكور. إذن عندي الآن نقول البنت، هذا واحدة من أصحاب النصف، وبنت الابن، بنت الابن، وأيضا الأخت الشقيقة والأخت اللي أب. يا سلام. من أصحاب النصف وأصحاب الثلثين، من هم أصحاب الثلثين؟ البنات، يعني البنت فأكثر، وبنت الابن فأكثر لأنهم أصحاب الثلثين، أخت الشقيقة فأكثر. يا سلام. الأخت الأب فأكثر. أيوة، هنا زائد مع وجود المعصب. البنت فأكثر مع وجود المعصب وهو إيش؟ الابن. إذن هنا زوجة وبنت وابن، نقول الزوجة الثمن، بنت والابن تأخذ الباقي تعصيبا
بالغير. البنت الابن عصبها لوجوده، أخذت وياه الباقي، بسببه أخذت معه الباقي. طيب بنت الابن فأكثر مع وجود المعصب وهو ابن الابن أو الأنزل منها إن احتاجت إليه. مثال هنا زوجة وبنت ابن وابن الابن. الزوجة الثمن وبنت الابن وابن الابن الباقي للذكر مثل حظ الأنثيين. نوع التعصيب عصبة بالغير. طيب الأخت الشقيقة فأكثر مع وجود المعصب وهو الأخ الشقيق. عندي مثلا زوج وأخت شقيقة وأخ شقيق. الزوج النصف، أخت الشقيق وأخ الشقيق إيش يأخذون؟ الباقي لوجود المعصب. أي نوع من العصبة؟ بالغير. أيضا أخت الأب فأكثر مع وجود المعصب وهو الأخ لأب. مثاله هنا لو كتبنا زوج وأخت لأب وأخ لأب. الزوج النصف، أخت لأب مع أخ لأب يأخذون الباقي. إذن هم 4 أصناف. أظن واضح، وأخذناها من قبل من أصحاب النصف حتى أقول لكم عدم المعصب عدم المعصب عدم المعصب عدم المعصب. إذا وجد المعصب كبرت الباء تأخذ وياه الباقي. خلصت منها الآن. في صعوبة مشايخ؟ في إشكال الآن؟ العصبة بالغير ما اسمعك. ما يحتاج إضافة بعض الشروط في بنات الابن والأخوات؟ لا، إيش الشروط؟ يعني مثلا بنات الابن عدم فرع الوارث الأعلى منه. لا خلاص، الحين لو جاء فرع وارث أعلى انتقلت بشيء ثاني. احنا علينا بهذا الآن الموجود. بنت الابن فأقدر يعصبها ابن الابن. إذا هذه مسألة أخرى. فجاء الآن إذا جاء الابن، هي الآن أصلا ما ترث، ذكرناها الوجود الفرع الوارث الأعلى منها الذكر. تجمع كذا هكذا، بعضهم يضيف ما يحتاج، لأن خلاص صارت واضح. طيب يجي الآن يا مشايخ باقي النوع الثالث العصبة مع الغير. العصبة مع الغير يا مشايخ أولا هم صنفان. انتباه، من الحواشي. إذا قلت من الحواشي أخرجنا الفروع وأخرجنا الأصول. الحواشي يشمل الأخوة والعمومة الآن. ثم قلت لك كلهم إناث. أخرجنا الأخوة الذكور وأخرجنا العمومة. إذن شو بقى لي الآن من الصنفان؟ مع وجود زائدا مع وجود الفرع الوارث الأنثى. 1 نقول الأخت الشقيقة فأكثر. الأخت الشقيقة فأكثر، لأن أخت الشقيقة من الحواشي ومن الإناث، والأخوات الشقائق من الحواشي ومن الإناث. نقول أخت الشقيقة فأكثر مع إيش؟ وجود الفرع الوارث الأنثى اللي شرعناها لكم من قبل. يعني بنت وأخت شقيقة. البنت النصف، أخت الشقيقة مع وجود الفرع الوارث كم يخلو من حالة؟ مختلف، حالتين. إن كان ذكر تسقط، وإن كانت أنثى فأكثر تأخذ
الباقي تعصيبا مع الغير. أربطك المسائل بالسابق واللاحق. طيب تمام. 2 الصنف الثاني الأخت لأب مع وجود الفرع الوارث الأنثى. لو خلينا هذا أخت الشقيق، خلينا أخت لأب، البنت تأخذ النصف والأخت لأب مع وجود الفرع الوارث لا تخلو من حالتين، كان ذكر تسقط وكانت أنثى فأكثر تأخذ الباقي تعصيبا مع الغير. خلصنا هذه النقطة الآن. في إشكال يا مشايخ؟ الحمد لله. طيب كم باقي على الصلاة؟ 10 دقائق. لأن عندي أريحكم، ما في إشكال، في ساعة الآن من الوقت. تبوا ترتاحون ولا آخذ؟ خذوا راحتكم. أنا مبسوط والله اللي معكم. ثاني أنا أتكلم غير السامع يكون جهده أكبر. طيب هذا يليت أخلصها في خلال، بس ما ظنيت خلال 10 دقائق. يعني عندي نقطة، يلا الله بيسرها إن شاء الله. وخر هذا يا شيخنا. هنا قاعدة مهمة، إذا أتقنت هذه القاعدة زال عنك إشكالات كثيرة في باب التعصيب. ناظر يا شيخ، مسألة بسم الله. مسألة إذا اجتمع عاصبان، انتباه، إذا اجتمع عاصبان فمن نقدم؟ مثلا ابن أخ شقيق وأخ لأب، ابن أخ شقيق عاصب وأخ لأب عاصب، يا ترى فمن نقدم؟ واحد منهم يرث. ولذا أعطيك عدة أمثلة نشوف. رجعناها أتعبتك يا شيخ. عسى الكاميرا عاد عليه ما أدري. شوف يا مشايخ، بحط هنا أمثلة. عندي ابن وابن الابن، ما أدري الكاميرا عليه ولا لا. عليه هنا زين. عندي ابن وابن الابن. أنا بشوف رأيكم بدون ما أجاوب جواب صح وخطأ. عندي ابن أخ شقيق المدلي بقرابتين وأخ لأب مدلي بقرابة واحدة. عندي ابن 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 أخ لأب، وعندي عم شقيق. عندي أخ لأب عندي أخ لأب، أخ شقيق وأخ لأب. طيب الآن ننظر، كل واحد يعطيني جاوب، لو جاوبت صح أو خطأ ما يضر، لكن بعد ما أذكرك القاعدة ستعرف الجواب بإذن الله. عندي ما تشخص عن ابن وابن الابن، من اللي يرث الآن؟ الابن، وابن الابن ما يرث. طيب في أحد يخالف؟ ماشي. ابن أخ شقيق مدي بقرابتين من أم وأب وأخ لأب، يا ترى من اللي يرث؟ واحد منهم يرث، أخ لأب. طيب نشوف، هذا حطيت أخ لأب. في أحد
يقول غير ذا الكلام ابن أخ شقيق. طيب هذا يرث وهذا يسقط. في قول آخر؟ أكيد ما في قول آخر. طيب عندي ابن أخ لأب، وعندي عم شقيق. ايش ناظر؟ ابن أخ لأب، يعني الدرجة الرابعة، وعندي عم شقيق الدرجة الأولى ومدري بقرابتين. عم شقيق. طيب هذا عم شقيق يرث، وابن عم شقيق وابن أخ لأب لا يرث. في قول آخر ابن أخ لأب يرث. القول الثاني عم شقيق لا يرث. طيب نشوف مثال آخر، أخ شقيق وأخ لأب، من نقدم؟ أخ شقيق، وأخ لأب يسقط. طيب في قول آخر؟ طيب هذا الآن وجدت فيه الآن البعض جاوب صح وبعض جاوب خطأ. إذا في نوع من الالتباس. بإذن الله إذا أتقنت هذه القاعدة ستعرف الجواب الصح ويزيل عنك إشكالات كثيرة. أرجو منكم الانتباه. إذا اجتمع عاصبان أول ما نقدم الجهة. انتباه. والجهة 5 مرتبة. 1 البنوة أو نقول بنوة. 2 أبوة. 3 أخوة. 4 عمومة. 5 ولاء. أول ما تقدم الجهة، والجهة مرتبة: بنوة، أبوة، أخوة، عمومة، ولا. بنوة مقدمة على الأبوة فيحجب حجب نقصان، أبوة مقدمة على الأخوة فيحجب حجب حرمان، أخوة مقدمة على العمومة فيحجب حجب حرمان، عمومة مقدمة على الولاء فيحجب حجب حرمان. إذن بالترتيب لابد نحفظها. بنوة، طلع لها بنوة، أبوة، أخوة، عمومة. حاولت أقول ولاء بس ما تجي، ولاء كن همزة قاطع خلاص. إذن نحفظها: بنوة، أبوة، أخوة، عمومة، ولاء. أول ما تنظر إلى الجهة، فإذا اختلفت الجهات نقدم البنوة على الأبوة، والأبوة على الأخوة، والأخوة على العمومة، والعمومة على الولاء. حفظتموها يا مشايخ؟ لو سألت كم واحد لا توقف. بنوة، أبوة، أخوة، عمومة، ولاء. خلي عقلك يمشي على طول. الشيخ يا سلام، نبي واحد بعد الشيخ. أحسنت. البنوة المراد بها الابن وابن الابن وإن نزلوا، واضح. الأبوة الأب وأبو الأب وأبو أبي الأب وإن على ذكورا. الأخوة أخ شقيق وأخ لأب، ابن أخ شقيق وابن أخ لأب. العمومة عم شقيق، عم لأب، ابن عم شقيق، ابن عم لأب. الولاء المعتق والمعتقة، وعصبتهم لأنفسهم لا بغيرهم ولا مع غيرهم. سأشرح هذه الجملة بعدين. طيب يا مشايخ، الآن عندي مثلا ابن، ما كتبنا هنا، يلا، ابن وأخ شقيق. من نقدم؟ البنوة. الآن خلاص على طول كلنا البنوة مقدمة على الأخوة فيحجب حجب حرمان. إذا لو عندي عم أخ
لأب وعم شقيق، أخ لأب عاصب وعم شقيق عاصب، اجتمع عاصبان، فأول ما نقدم ماذا؟ الجهة، والجهة البنوة مقدم على هنا مقدمة الأخوة مقدم على العمومة، فيحجبه حاجب حرمان. ذكرت لك هذه القاعدة: إذا اجتمع عاصبان أول ما نقدم الجهة، والجهات 5 مرتبة: بنوة، أبوة، أخوة، عمومة، ولا. فذكرت لك مثلا أخ لأب وعم شقيق، هنا أول ما ننظر إلى الجهة، هنا اختلفت الجهة، فالأخوة في المرتبة الثالثة والعمومة في المرتبة الرابعة، إذن المرتبة الثالثة تحجب المرتبة الرابعة، وهكذا. إذن إذا اجتمع عاصبان أول ما نقدم الجهة، والجهات مرتبة. فإذا أول ما نقدم الجهة، فإذا ناظر، فإذا اتحدت الجهة، إذا اتحدت الجهة الآن ماذا نصنع؟ نقدم الدرجة. هنا الآن هكذا الدرجة المراد بها يعني الدرجة الأولى مقدمة على الدرجة الثانية، وهكذا، والثانية على الثالثة، والثالثة على الرابعة. هنا يا مشايخ مات شخص عن ابن وابن الابن، اجتمع عاصبان، القاعدة أول ما نقدم ماذا؟ الجهة. الابن وابن الابن في جهات البنوة، اتحدت الجهة ولا ما اتحدت؟ إذا اتحدت الآن ننظر إلى الدرجة، فالدرجة الأولى مقدم على الدرجة الثانية، إذن الابن في الدرجة الأولى وابن الابن في الدرجة الثانية، إذن الابن مقدم على الدرجة الثانية. وهكذا مثلا أخ شقيق وابن أخ شقيق، الآن اجتمع عاصبان، أول ما نقدم الجهة، فإذا اتحدت الجهة ننظر إلى الدرجة. أخ شقيق وابن أخ شقيق في جهة الأخوة، إذا اتحدت الجهة، فإذا اتحدت الجهة ننظر إلى ماذا؟ الدرجة. وهكذا الدرجة إيش؟ الأولى مقدم على الدرجة الثانية، وهكذا. ولذا يا مشايخ عندي الآن ابن أخ شقيق وأخ لأب، اجتمع عاصبان، أول ما نقدم ماذا؟ الجهة. الآن ابن أخ شقيق جهة الأخوة، وأخ لأب في جهة ماذا؟ الأخوة، فإذا اتحدت الجهة ننظر إلى ماذا؟ إلى الدرجة. البعض هنا ناظر إلى القوة لا، هي المرحلة الثالثة. إذن ننظر الآن ابن أخ شقيق وأخ لأب، هذا الأخوة، اتحدت الأخوة، بعد الأخوة الدرجة. فالآن أخ لأب في أي درجة؟ الأولى، وابن أخ شقيق في أي درجة؟ الثانية، والأولى مقدمة على الثانية. إذن من قال أخ لأب يرث وابن أخ شقيق يسقط، الإجابة صحيحة، أما الأولى فلا. لماذا قدم ابن أخ شقيق هنا؟ لأن ناظر إلى القوة، لا تنظر القوة إلا بعد اتحاد الدرجة، وسأذكرها لك الآن. طيب يا مشايخ، سؤال: متى أنظر إلى الدرجة؟ الآن متى أنظر إلى الدرجة؟ إذا اتحدت الجهة،
فتنظر إلى الدرجة. إذا النظر إلى الدرجة إذا اتحدت الجهة. ناظروا يا مشايخ، عندي ابن أخ لأب وعم شقيق، الآن اجتمع عصبان، فمن نقدم؟ أول ما تنظر إلى الجهة. عندي الآن ابن أخ لأب، أي جهة؟ الأخوة. وعم شقيق في أي جهة؟ العمومة. إذا اللي ورث العم الشقيق راح ناظر إلى الدرجة، ما تنظر إلى الدرجة إلا إذا اتحدت الجهة. اختلفت الجهة ولا ما اختلفت؟ فإذا اختلفت فالأخوة مقدمة على العمومة ولو تباعدت الدرجات. أظن واضح الآن؟ يا سلام عليكم. إذن ننظر إلى الدرجة إذا اتحدت الجهة. الجهات مرتبة، بنوة، أبوة، أخوة، عمومة، ولا، وأيضا الجهة ثم الدرجة، هكذا بالترتيب. فإذا اتحدت الدرجة ننظر إلى القوة. نستكمل القاعدة: إذا اجتمع عاصبان أول ما نقدم الجهة، فإذا اتحدت الجهة نقدم الدرجة. وإذا اتحدت الدرجة ننظر إلى القوة. وهذا القوة هكذا. القوة يعني المدلي بقرابتين مقدمة أو مقدم على المدلي بقرابة واحدة. سؤال: متى أنظر إلى القوة؟ إذا اتحدت الجهة والدرجة. ولذلك يخطئ البعض هنا: ابن أخ شقيق وأخ لأب. الذي ورث ابن أخ شقيق هو ناظر إلى القوة. القوة ما تنظر فيها إلا إذا اتحدت الدرجة. الآن ابن أخ شقيق وأخ لأب جهة الأخوة، اتحدت الأخوة، بعدها ننظر إلى الدرجة، ما ننظر إلى القوة. الأخ لأب الدرجة الأولى وإن كان أضعف مقدم على ابن أخ شقيق مدلية، لأن أبعد الدرجة الثانية، فيكون أبعد من الدرجة الأولى. إذن متى أنظر إلى القوة؟ أنظر إلى القوة إذا اتحدت الجهة والدرجة، بعد التفت إلى القوة. مثال: عندي أخ شقيق وأخ لأب. أخ شقيق وأخ لأب عاصب وعاصب، اجتمع عاصبان. إذا اجتمع عاصبان أول ما نقدم ماذا؟ الجهة. فإذا اتحدت الجهة ننظر إلى ماذا؟ الدرجة. فإذا اتحدت الدرجة ننظر إلى ماذا؟ القوة. هنا أخ شقيق وأخ لأب اتحدت الجهة، أخ شقيق وأخ لأب اتحدت الدرجة. الآن ننظر إلى ماذا؟ القوة. أخ شقيق مدلي بقرابتين مقدم على أخ لأب المدلي بقرابة واحدة. بهذه القاعدة يزول عنك إشكالات كثيرة في باب التعصيب. ولذا حينما في إجابة صحيحة وإجابة خاطئة، إذن في معناها في خلط في بعض المسائل. لكن إن شاء الله بعد هذه القاعدة لا أظن يكون هناك إشكالات. طيب، إذا اتحدت القوة أيضا ماذا أصنع؟ اسمع مثال: أخ شقيق وأخ شقيق وأخ شقيق.
كلهم هؤلاء عصبة. اجتمع عاصبان، خلينا أخشى اثنين. اجتمع عاصبان، أول ما ننظر الجهة، أخ شقيق وأخ شقيق جهة الأخوة، اتحدت الجهة. ننظر إلى ماذا؟ الدرجة، هذه الدرجة كلهم في الدرجة الأولى، اتحدت الدرجة. ننظر إلى ماذا؟ القوة، أيضا اتحدت القوة لما اتحدت. إذا اتحدت القوة الآن يرث الجميع بالتساوي. وكيف أعرف بالتساوي؟ بعدد الرؤوس. كم رأس عندي؟ فيكون أصل مسألة 2، لكل واحد منهم 1 و1. لو جيت هنا أخ شقيق وأخ شقيق وأخت شقيقة، كلهم الآن عصبة، لأن هذا عصبة بالغير. اجتمعا عاصبان فأكثر. أول ما نقدم الجهات الأخوة اتحدت، نقدم الدرجة كلهم الأولى اتحدت. ننظر إلى القوة، اتحدت القوة، إذن يرثون جميعا بالتساوي، ولا يكون إلا عن طريق عدد الرؤوس. كم رأس عندي هنا؟ إذا اجتمع ذكر وأنثى نجعل الذكر عن رأسين والأنثى عن رأس. كم يكون؟ 5. يكون أخ شقيق 2 والأخ شقيق 2 والأخت الشقيقة 1. هذه القاعدة تزيل عنك إشكالات كثيرة، وبعض العلم كتب فيها كثيرا، لكن ألخصها بهذه القاعدة. إذا أتقنت هذه القاعدة في أي كتاب في هذه المسائل تستطيع أن تجاوب. اضبط هذه القاعدة. ودائما الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله كان يعتني بالقواعد والضوابط، فسرت على منهاجه فاستفدت فوائد كثيرة. أحيانا تمر علي أشياء وأنا أجمعها في قالب واحد فيريح طالب العلم، فخذ هذا السطر أو السطرين يعني يريحك من أشياء كثيرة كتبت قد يكون في لبس، لكن إذا علمت هذا، حفظت وفهمت، بإذن الله يزول عنك إشكالات. باقي نقطة أخرى في باب التعصيب وننتهي منها، لكن هذه المسألة يتجر عليها أو مسألة أخرى، وهو مسألة أحكام العصبة. أحكام العصبة مشايخ 3 أحكام باختصار. طيب يا مشايخ، بسم الله. ناظر يا مشايخ أحكام العصبة. أحكام العصبة 3 أحكام. الحكم الأول أنهم يأخذون جميع المال إذا لم يكن معهم صاحب فرض. إذا لم يكن معهم صاحب فرض. مات شخص عن أخ شقيق وأخ شقيق، كلهم عصبة، إذن يأخذون ماذا؟ جميع المال. إذن المسألة من 2 1 1. وإذا بينهم أنثى نجعل الذكر عن رأسين والأنثى عن رأس. هنا مثلا ابن وبنت، كلهم عصبة، كلهم عصبة يأخذون جميع المال. إذا كان أكثر من 1 من عدد الرؤوس، الابن عن رأسين والبنت عن رأس، إذن 3 و2 و1. مات شخص عن عم شقيق فقط يأخذ جميع المال. الحكم الأول واضح. الحكم الثاني أنهم
يأخذون ما أبقت الفروض التركة. نعطي الفرض صاحب الفرض فرضه، الباقي ياخذ أهل التعصيب. مثلا زوج، ما شخص عن زوج وابن، الزوج كم ياخذ؟ الربع، الابن ياخذ الباقي ما تبقى، وهكذا. بنت وأخت لأب، البنت النصف وأخت لأب مع وجود الفرع الوارث الأنثى تأخذ الباقي ما تبقى. الحمد لله تمام. الحكم الثالث أنهم يسقطون إذا استغرقت الفروض التركة. إيش؟ بعض أهل العلم قال عدا الأب وعدا الابن والأب والجد. ناخذ الكلام سأبين لكم شيء. مثلا زوج وأخت شقيقة وعم شقيق، الزوج كم ياخذ؟ النصف، والأخت الشقيقة النصف، العم الباقي. المسألة من اثنين، واحد واحد، بقى شيء سقط. ليش؟ لاستغراق الفروض التركة. قالوا يستثنى الابن، قال لا يمكن يسقط. انتباه على كلامه. زوج وأخت شقيقة وابن، الزوج الربع، البنت تسقط صح لوجود الفرع الوارث الذكر، الابن ياخذ الباقي. قال لا يمكن الابن يسقط، لابد يرث. لكن أناظر، هي مسألة يعني وجهة نظر، أقول ما لا داعي أقول الابن. لماذا؟ لأنهن هنا هل استغرقت الفروض التركة الآن؟ ما استغرقت الفروض، بس يشير لك أن الابن لابد يرث يرث يرث. لكن هذا ليس في مسألة أنهم يسقطون إذا استغرقت الفروض التركة عدا الابن، لكن الابن هنا هذه المسألة استغرقت الفروض ما استغرقت فما يحتاج. لكن ممكن نقول في بداية الأمر حتى الإنسان ينتبه. كذلك الأب. الآن جيب لي مثال عن زوج وأخت شقيقة وأب، الزوج يأخذ النصف، أخت الشقيقة تسقط، الأب يأخذ الباقي. هنا عم الشقيق سقط لاستغراق الفروض التركة، قال إلا الأب ما يسقط لابد يرث. لكن كلمة هنا أب هي حقيقة ما استغرقت الفروض التركة، هي المسألة إذا استغرقت الفروض التركة فنقول الأب لابد أنه يرث. لو جينا يعني زوجة وأم وأب وثلاث بنات، زوجة الثمن، الأم السدس، الأب السدس، لابد أنه يرث، ثلاث بنات الثلثين. نقول هنا أب صار صاحب فرض مو بتعصيب، احنا كلامنا في العصبة، ولا شك الأب لابد أنه يرث، هذا ينطبق عليه في باب الحجب أحسن. أما هنا ما كانت عصبة،
فهو يأخذ السدس، إن بقى شيء أخذ، لكن ما بقى شيء. أيوة، نقص 24 مثلا، بعدين 24 هنا 3 هنا 4 هنا 4 هنا 24 على 3 8 ضرب 2 16 عادت طبعا إلى 27 بعدين أعرفها. الشاهد من الأب لابد أنه يرث، لكن هنا ما استغرقت الفروض التركة، هذا استغرقت، لكن هذا أخذ فرض الشيخ الأب، ما أخذ تعصيب، والجد يحل محل الأب. إذا انتهينا من أحكام العصبة، لكن تبقى مسألة أشكلت، وهي مسألة وقعت في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه مرتين، سأذكر لكم الآن. أمسح السبورة. شوف المسألة، زوج وأم وأخوة لأم وأخ شقيق. الزوج ياخذ النصف، الأم السدس، أم أو جدة اللي تريدون ما يضر. أخوة لأم يأخذون الثلث، الأخ الشقيق يأخذ الباقي عصبة. أصل مسألة من كم؟ 12. في عدد ينقسم على، ناخذ أول شيء ننظر الأكبر رقم المقام 6 ينقسم على 2 والستة وينقسم على 3. إذا نروح ناخذ 6. ليش نقول 12؟ وين إذنك يا حبي؟ إيش قلنا هذه؟ عندك القريبة ذي. الله يسعدك يا رب. إذا ناخذ كل ما وجدنا الأقل أخذنا الأقل، إذا لجأنا إلى الأكبر هذا معيب، وإن كان القسمة تكون صحيحة لكن يكون معيب. ليش أكبر الأرقام وهي في شيء صغيرة؟ ولذلك في شيء أشياء في المناسخات من الاختصار بعد انتهاء العمل سنبحث إن شاء الله ذاك وقتها. المسألة من 6. هنا 3 للزوج، 6 تقسم 2 3 ضرب 1 3، 6 تقسم 6 1 ضرب 1 1، 6 تقسم 3 2 ضرب 1 2، 3 و1 4 و2 6. بقى شيء سقط لاستغراق الفروض التركة. هذا هو القول الأول. الآن الشيخ سقط، وعمر بن الخطاب رضي الله عنه أسقطهم لأن استغرقت الفروض التركة. جاء من العام القابل أتوا الأخوة إلى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب، قال: يا أمير المؤمنين، اللي مات أخوي الشقيق من أمي وأب، وهذا أخوة لأم، أخونا من جهة الأم، أخوة من الأم ورثوا، وأنا من أمه وأبيه لا أرث، ألسنا من بطن واحدة؟ الأب إذا لم يزددنا ضعفا، لم يزددنا قوة، لم يزددنا ضعفا. لماذا أسقطتنا؟ لأجل الأب اجعل أبانا حجرا في اليم، سميت الحجرية وسميت اليمية بسبب الأب. اجعل أبي حمارا. ولا أظن هذا الواقع، القصة وقعت. لو وقعت كيف يقول لأبيه حمار عشان المال؟ عقوق. كان ضربهم عمر رضي الله عنه بالدرة ولا بالدرة؟ بالدرة بالكسر. لو بالدرة أنا ودي يضربوني بالدرة لأن الحجر الثمين، أما الدرة الحبل المفتول. على كل اجعل أبانا
عن حمارا. أليس نحن من بطن واحدة؟ ولذلك في العام القابل أشركهم في الميراث، جعلهم مع الإخوة لأم يأخذون الباقي، يأخذون في الاثنين. والاجتهاد قال هكذا ما قضينا وهذا على ما نقضي. فالقول الثاني وهو مذهب الشافعية. قالوا مذهب ثاني بالتشريك، كلمة بالتشريك الشين مع الشين الشافعية، إذن بالتشريك هو مذهب الشافعية، لا تنساها. القول الأول قول الحنابلة، واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم ابن باز ابن عثيمين على قول الرسول صلى الله عليه وسلم: الحقوا الفرائض بأهلها، ألحقنا بأهلها، فما بقي فلأولى رجل ذكر. الآن لم يبقى شيئا. لكن القول الثاني قالوا للزوج النصف، والأم السدس، والإخوة لأم مع أخي الشقيق يأخذون يعني الثلث، يشتركون فيه. هنا المسألة من 6 تقسيم 2، هنا 3، هنا 1، يبقى 2. بعدها الاثنين هذا وهم 3 رؤوس في المستقبل تعرفونه، ما ينقسم، يكون جزء السهم 3 ضرب 6 يكون 18، 3 ضرب 3 9، 3 ضرب 1 3، 3 ضرب 2 كم؟ 6، لكل واحد منهم 2 2 2. هذا القول بالتشريك. يقول عبد الله بن حميد رحمه الله حينما عرض هذه المسألة وذكر القولين قال: والنفس تميل بالتشريك، كأنها مال إلى التشريك. لكن القول الأول قول مذهب الحنابلة، الشيخ الإسلام ابن تيمية، ابن القيم، وهذا المسألة خلافية إلى يوم القيامة. ولكن مما يضعف هذا القول بعضهم يقول، انتباه، مما يضعف هذا القول لو كان هنا زوج وأم و40 أخ لأم و40 أخ شقيق، الزوج النصف، الأم السدس، الأخ لأم السدس، 40 أخ شقيق الباقي. المسألة من 6، 3 1 1، كم باقي؟ 1. ناظرهم من أم واحدة من بطن واحد، ومع ذلك الأخ لأم له 1. لو عندي مثلا 600 مليون أو 6 ملايين، الأخ لأم لوحده يأخذ 1,000,000، أما 40 أخ شقيق يشتركون في 1,000,000. لو يعني الآن ناظر مع ذلك ما قالوا لا نشركه نشترك معهم، لم يقولوا ألم نكن من بطن واحدة، هذا الحق الفرائض بأهلها فألحقنا بأهلها، فما بقي فلأولى رجل ذكر، الآن باقي شيء أعطيناه. هذا مما يضعف هذا القول. والمسألة خلافية إلى يوم القيامة. قال عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه: اجتهد في الأول أسقطهم، في الثاني ورثهم، فالاجتهاد الثاني لا ينقض الاجتهاد الأول. إذا تبقى المسألة خلافية إلى يوم القيامة، والعلم عند الله. نعم. إيش؟ بسمعك. يعني هذا المثال يضعف هذا القول بالتشريك، لأن أخ لأم أخذ السدس، و40 أخ شقيق أخذوا الباقي. 40 أخ شقيق كلهم في سهم واحد، أما السهم الواحد لوحده الأخ لأم، مع أنه من بطن واحدة.
يعني هذا يضعف القول الثاني ويقوي القول الأول كذا، وأنا أقول لك كذا. ها لا مو بالعكس، هذا يضعف القول الثاني. يعني يضعف الآن، يضعف هذا الآن، يعني ما قال يعني صار 40 أخ يشتركون في واحد، والأخ لأم يأخذ واحد. مع ذلك ما قالوا ليش أخونا يأخذ أكثر منا. لو عندنا مثلا هذا يأخذ مليون مثلا، وذا يأخذون 40 شخص في المليون نفسه، قسم عاد المليون تقسم 40، لكل واحد منهم يأخذ يعني أقل من الأخ لأم. فمع ذلك ما قالوا لابد بالتشريك نشترك كلنا وكلنا ناخذ كلنا بالتساوي، لم يقل من أهل العلم. فضعف هذا القول، هذا المثال، وقوى هذا القول الأول. إيش؟ أي قالوا في الصحابة هذا وش عمر بن الخطاب قول الأول قال به. ثم عام القابل أتوا الأخوة قال يا أمير المؤمنين فيه، بس الآن ما يستحضرني. نعم. الأول يا شيخ عليها أدلة صريحة، وهذا عليه دليل صريح، هذا عليه دليل. الثاني عليه قول عمر، وعمر عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا علي بالنواجذ. لكن يعني القول أو الأدلة من القرآن ومن السنة. وأيضا عمر الخطاب، هل يعني يعقل عمر الخطاب يترك القرآن والسنة؟ أنا أدري هذه مباحثة، بس ولذلك معناها يبقى مسألة خلافية والترجيع بين أهل العلم. أنت ترجع القول الأول ما يضر وتقول بأدلتك، أيضا القول الثاني يرجع علم آخر، فهنا لا إنكار بينهما لأن كل له دليل. لا أخذ هذا القول وأسقط القول الأول كأن لا شيء، لا يليق بطالب العلم، ولا أقول بالقول الأول وأسقط بالقول الثاني كأن لا شيء. هذا عليه جمع من العلم وهذا عليه جمع من العلم. في أدلة، لكن أدلة احنا نظرنا من دليل واحد، هم نظروا من أدلة أخرى أيضا، لكن ولذلك أقول يبقى المسألة خلافية إلى يوم القيامة. النفس تميل لواحد منهم، لكن أنا لست مرجح، ولذلك أقول هذا اختيار بن باز وابن عثيمين شيخ الإسلام تيمية وابن القيم. أذكر الأقوال الإمام أحمد، والنفس تميل لهذا القول، لكن أنا هذا أنا أعرف وضعي، لكن مع ذلك لو واحد قال بالتشريك ما أقدر أنكر عليه، لأن أيضا عليه قال أهل العلم وأخذوا بأدلة. ترى قول الصحابي أيضا من الأدلة، وفيه تحرير المسألة متى يكون حجة أو ليس بحجة. فتبقى بالنسبة لي أنا أفكر القولين، وبالنسبة للمستمع له يرجع ليريد، لكن يبقى المسألة خلافية. أي لا، سقط لاستغراق الفروض التركة. هذا ايش؟ إذا حصل شيء الحين هذا أي هذا ما في خلاف إنه هكذا يأخذ الباقي. ما قالوا بالتشريك، مع أن أخذ أقل. ما قالوا لماذا أخونا لأم ورثت أكثر ونحن أقل، ما قالوا لنا أخذ من الحديث. صوت ولا إيش؟ تبقى مسألة خلافية. أنت الآن دورك تنظر إلى أدلة هذا وأدلة هذا وتبحث عن هذا وأقوال هذا وتأخذ بما يعني عندك قوي الأدلة عندك، لكن المسألة هي تبقى خلافية إلى يوم القيامة. ولذلك عمر بن الخطاب أخذ مرة قال بهذا ومرة قال بهذا، اجتهد هذا على ما قضينا وهذا على ما نقضي رضي الله عنه. ايش قلت؟ رضي الله عنهم. الصحابة إنسان يعني قيمة الصحابة عظيمة جدا
رضي الله عنهم. أذكر ذكرت لافتة ولا عن فضل الصحابة، لا بدي أعظم الصحابة رضي الله عنهم، رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم، الله عز وجل رضي الله عنهم، فلهم قيمة. لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، فيه بيان فضيلة الصحابة. لو واحد منا تصدق كجبل أحد ذهب، انظر كم كيلو طولا وعرضا، كم وزن أموال الدنيا بأكملها. لو أنفق الصحابة كفي الرجل أحد ما بلغ مد أحدهم، المد يعني مقدار كفين ولا نصيفه الكف، وكأن المد يشير إلى الطعام، وغيرهم يتصدق بالذهب. إذا انظر إلى فضل الصحابة رضي الله عنهم. فتعجب من بعض الناس يتجرأ يتكلم على صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يجب علينا الترضي عليهم، سلامة قلوبنا عما شجر بينهم، وهم بين الاجتهاد، أصاب فله أجر واخطأ فله أجر، والمرويات اللي تروى عنهم غالبها مكذوبة، وإن كان وفيها منها في الصواب يكون عن طريق الاجتهاد. وذكر شيخ الإسلام تيمية 10 أمور مما يعني يغفر الذنوب. والصحابة هم يعني بلغوا الشرع، فالطعن في الصحابة الطعن في الشرع، فلذلك ننتبه لهذا. يعني في ناس يطعنون ومعروف قبحهم، لكن يتعجب من يعني يتسمى باسم السنة، أو يطعن في معاوية، يطعن في عثمان، أعوذ بالله والله من الخذلان. كيف تطعن في معاوية من كتاب الوحي؟ معاوية رضي الله عنه صحابي جليل، كيف نطعنه؟ أو نطعن في عثمان رضي الله عنه. بعضهم في كتابات والله ودي هذا تحرق، حتى عرضت على ابن باز. كيف واحد يجتهد يطعن في معاوية أو يطعن في عثمان رضي الله عنه؟ يجب أن نترضى عليهم. الله عز وجل رضي الله عنهم، رضي الله عنهم. لو واحد عرف هذه الكلمة ما تكلم عليه، يخشى عليه يعني يصب سخطه الله عز وجل عليه. هم نقلة الشريعة، عاصروا الرسول صلى الله عليه وسلم. الصحابة لهم فضل عظيم جدا. اقرأوا كتب أهل السنة في فضل الصحابة رضي الله عنهم جميعا. وهم يعني بين الاجتهاد مصيب ومخطئ، وحينما لم نحضر ما حصل منهم فيكف ألسنتنا، كما أجسادنا لم تعاصرهم، إذا لا بد أن نكف اللسان، بل نترضى عليهم. ولمعتقد أهل السنة والجماعة سلامة قلوبنا عما شجر بينهم. أكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.